السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا غادي نصحو التطبيق الأول والثاني اللي عطيتكم في الدرس ديالنا ديال هذا اليوم اللي هو سلم تصاميم الخرائط، وغادي نصحو كذلك بعض التمارين المتعلقة بهذا الدرس. غادي نبداو بأول تطبيق. التطبيق هو كالتالي: مثلت مسافة 72 كيلومتر على خريطة حائطية ب9 سنتيمتر. أوجد سلم هذه الخريطة. إذا حنا قلنا العلاقة اللي توصلنا لها في الدرس ديالنا ديال سلم تصاميم الخرائط هو أن السلم هو المسافة المصغرة قسمة المسافة الحقيقية، أو البعد المصغر قسمة البعد الحقيقي. الآن في هذه المسألة عطيني البعد أو المسافة الحقيقية هي 72 كيلومتر، والمسافة المصغرة على الخريطة هي 9 سنتيمتر. قلت لكم السلم كيكون بالسنتيمتر، ونرد بالي المسافات الحقيقية أو الأبعاد الحقيقية لأنها غالبا كتكون أبعاد كبيرة جدا، إذا كنمثلوها الوحدة ديالها كنديروها إما بالمتر أو بالكيلومتر. إذا هنا المسافة عطيني بالكيلومتر. أول حاجة غادي نديرها هي أنني نحول المسافة 72 كيلومتر إلى سنتيمتر، غادي تجيني 7,200,000 سنتيمتر. الآن غادي نطبق العلاقة ديالي ديال السلم اللي هو البعد المصغر قسمة البعد الحقيقي. البعد المصغر والمسافة المصغرة أو المسافة المصغرة عندي هنا هي 9 سنتيمتر، غادي نقسمها على 7,200,000 واللي كتمثل لي البعد الحقيقي أو المسافة الحقيقية. قلت لكم السلم كنكتبوه على شكل عدد كسري، وهذا العدد الكسري نحاول نختزلو تنحصل على عدد كسري بسطه 1. إذا كنلاحظ هنا 9 و7,200,000 عندهم قاسم مشترك اللي هو العدد 9. إذا غنقسم البسط والمقام على 9، غادي تكون النتيجة هي 1 على 800,000، وهذا هو السلم الذي مثلت به هذه الخريطة. ننتقل الآن إلى النشاط أو التطبيق الثاني. التطبيق الثاني يقول: المسافة الفاصلة بين مدينتين على خريطة هي 5 سنتيمتر. إذا علمت أن السلم الذي وضعت به الخريطة هو 1 على 3 ملايين، واكتب المسافة الحقيقية بالكيلومتر. إذا عندي عطيني المسافة المصغرة على الخريطة هي 5 سنتيمتر، وعطيني السلم هو 1 على 3 ملايين. غنطبق القاعدة اللي توصلنا لها في الدرس ديالنا ديال السلم. المسافة الحقيقية أو البعد الحقيقي هو البعد المصغر في مقام السلم. البعد المصغر هنا عندي هو 5 سنتيمتر، غادي نضربو 3 ملايين، وغتكون النتيجة هي 15 مليون سنتيمتر. طالبين مني المسافة الحقيقية بالكيلومتر، إذا هذه المسافة بالسنتيمتر غادي نحولها للكيلومتر، وغادي تجيني هي 150 كيلومتر، وهي المسافة الحقيقية الفاصلة بين هاتين المدينتين. الآن غادي ننتقلوا للتمرين 3 صفحة 124. مثل مهندس طريقا مستقيما طوله 1500 متر بشريط طوله 30 سنتيمتر وعرضه 3.75 سنتيمتر. ما هو السلم الذي مثل به المهندس هذا الطريق؟ وما هو العرض الحقيقي للطريق بالمتر؟ إذا عندي طريق طوله الحقيقي 1500 متر، مثله مهندس بشريط طول ديالو المصغر 30 سنتيمتر وعرضه المصغر 3.75 سنتيمتر. إذا خصني نحسب السلم اللي مثلنا به هذا الطريق. إذا أول حاجة غادي نديرها هو أن الطول الحقيقي عطيهولي بالمتر. إذا خصني نحول الطول الحقيقي من المتر للسنتيمتر، حيت قلت لكم السلم يكون سنتيمتر. إذا عندي 1500 متر غنحولها
السنتيمتر غتجيني 150,000 سنتيمتر. من بعد غادي نطبق العلاقة السلم اللي هي السلم البعد هو البعد المصغر قسمة البعد الحقيقي. البعد المصغر إذا طول المصغر اللي عطيني في التمرين يساوي 30 سنتيمتر، غنديرو على طول الحقيقي اللي هو 150,000 سنتيمتر. غنختزل هذا العدد الكسري. إذا البسط والمقام غادي نشوف لهم قاسم مشترك أكبر غيكون هو 30. إذا غادي ندير البسط والمقام قسمة 30 وغتكون النتيجة هي 1/5000. إذا السلم الذي مثل به المهندس هذا الطريق هو 1/5000. الآن غادي نمر للعرض الحقيقي للطريق بالمتر، لأنهم في المعطيات عطاوني فقط الطول الحقيقي ما عطاونيش العرض الحقيقي. إذا العرض الحقيقي للطريق بالمتر قلنا البعد الحقيقي هو البعد المصغر في مقام السلم. عطيني في المعطيات العرض المصغر هو 3.75 سنتيمتر، غنضربها في مقام السلم اللي حصلنا عليه 1/5000. إذا المقام ديالو هو 5000 غتجيني 3.75 ضرب 5000 والنتيجة هي 18,750 سنتيمتر. في السؤال طالبين مني أنني العرض ديال الطريق الحقيقي خصو يكون بالمتر. إذا غادي نحول هذه المسافة من السنتيمتر إلى المتر وغادي يكون العرض الحقيقي هو 187.5 متر. الآن غادي ننتقل للتمرين الموالي. تمرين 6 صفحة 124. ارسم مستطيلا طوله 7 سنتيمتر وعرضه 3 سنتيمتر. يمثل هذا المستطيل ضيعة مرسومة حسب السلم 1/5000. ما هي المساحة الحقيقية لهذه الضيعة بالهكتار؟ إذا عندي مستطيل غنرسم مستطيل طوله 7 سنتيمتر وعرضه 3 سنتيمتر. هذا المستطيل يمثل ضيعة مرسومة حسب السلم 1/5000. المطلوب مني نحسب المساحة الحقيقية لهذه الضيعة. باش نحسب المساحة الحقيقية الضيعة عندي على شكل مستطيل، والمساحة ديال المستطيل كما تعرفون هي طول في العرض. إذا قبل ما نحسب المساحة الحقيقية أولا يجب أن أبحث عن الطول الحقيقي لهذه الضيعة وكذلك العرض الحقيقي لهذه الضيعة. إذا غادي نبداو نحسبوا أولا العرض الحقيقي للضيعة. إذا العرض الحقيقي هو العرض المصغر في مقام السلم غادي يكون هو 3 سنتيمتر ضرب مقام السلم اللي هو 5000 غتجيني 15,000 سنتيمتر. طالبين مني المساحة نحسبها بالهكتار، والهكتار هو الهكتومتر مربع. إذا غادي نحول العرض من سنتيمتر للهكتومتر غتجيني 1.5 هكتومتر. الآن غادي نبحث على الطول الحقيقي للضيعة. إذا كذلك هو طول المصغر في مقام السلم أي 7 ضرب 5000 هي 35,000 سنتيمتر. هي غادي نحولها للهكتومتر غتجيني 3.5 هكتومتر. إذا الآن نقدر نحسب المساحة ديالي. المساحة ديال هذا الحقل اللي هو على شكل مستطيل، المساحة الحقيقية للضيعة بالهكتار. إذا المساحة هي الطول في العرض لأنه على شكل مستطيل. غنعوض الطول 3.5 هكتومتر والعرض 1.5 هكتومتر. إذا النتيجة غادي تكون عندي هي 5.25 هكتار وهي المساحة الحقيقية لهذه الضيعة. ننتقل الآن إلى التمرين 7 صفحة 125. استخدم الجدول لحساب سلم تصميم ثم أتمم ملئه. إذا عطيني الطول الحقيقي بالمتر والطول على التصميم بالسنتيمتر. عطيني
الطول AB والطول BC والطول CD والطول AD. الطول AB عاطيني الطول الحقيقي ديالو 6 متر والطول على التصميم هو 3 سنتيمتر. إذا انطلاقا من هاد المعطيات غادي نبحث على السلم. إذا أولا خصني نحول الطول الحقيقي اللي عاطيوني بالمتر غادي نحولو للسنتيمتر لأن السلم سنتيمتر. إذا 6 متر غادي نحولها لسنتيمتر غتجيني 600 سنتيمتر، وغادي نطبق العلاقة ديالي اللي هي الطول المصغر على الطول الحقيقي. إذا غتجيني 3 على 600 تساوي، غادي نختزل بعد الكسر. إذا غنختزل البسط والمقام غادي نديرهم قسمة 3 وغادي يكون عندي السلم هو 1 على 200. إذا من بعد ما حسبت السلم نقدر نبحث على الطول الحقيقي ل BC والطول الحقيقي ل CD وكذلك الطول الحقيقي ل AD انطلاقا من السلم 1 على 200. إذا الطول الحقيقي ل BC غادي ندير هو الطول المصغر في مقام السلم. الطول المصغر عندي أو الطول على التصميم هو 5 سنتيمتر، غنضربها في مقام السلم اللي هي 200 والنتيجة هي 1000 سنتيمتر. طالبين مني الطول الحقيقي بالمتر، غادي تصبح هي 10 متر. كذلك غادي نحسب بنفس الطريقة الطول الحقيقي للسد. إذا الطول الحقيقي هو الطول المصغر في مقام السلم، عندي 6 هي الطول المصغر للسدي غنضربها في 200 اللي هو مقام السلم وغادي تجيني هي 1200 سنتيمتر وغادي نحولها للمتر غتجيني 12 متر. آخر طول هو حساب الطول الحقيقي لAD. بنفس الطريقة غادي نطبق العلاقة ديالي هي الطول المصغر في مقام السلم. إذا غتجيني هي 4 في 200 هي 800 سنتيمتر ونحولها للمتر غادي تجيني هي 8 متر. غنتقلوا الآن للتمرين 8. وضع خياط تصميم معطف بسلم 1 على 20 حيث بلغ طوله على التصميم 7.7 سنتيمتر واحسب الطول الحقيقي للمعطف. إذا عطيني الطول ديال المعطف على التصميم هو 7.7 سنتيمتر يعني هذا الطول مصغر، وعطيني السلم والمطلوب هو حساب الطول الحقيقي لهذا المعطف. إذا الطول الحقيقي غيكون هو الطول على التصميم في مقام السلم. إذا 7.7 ضرب 20 النتيجة غادي نحصل عليها سنتيمتر 154 سنتيمتر ونحولها للمتر غادي تجيني هي 1.54 متر. كنتمنى أن هاد التمارين يكونوا مفهومين. إلى اللقاء.